شوفوا لي هذا خلودي ابن الطزبية ابن الإدلبية، بعد نهارين ردلي تمام. بس والله لو في خصم ما بعبر اختك، بس المشكلة ما في خصم، ده السلة فيك تسلاي. شوفوا لي دساته المسخرة. والله لا عصف كسة لاختك اليوم يا اخو المنيوكة. خلهم يعرفون ما معنى القتال. صنع علي برايلك راويهم من افعالك، علي برايلك على كسة لاختك اخو منيوكة يا اخو الطزبية الادلبية. تعال راويهم نجوم الظهر. وقاري في كس اختك بينبس. يلا يا مفتدانا هم اللي ويانا، يلا يا مفتدانا هم اللي ويانا. لك قاري في كسة لاختك الادلبية، الحاق قاري على اللحن لخلي في زونة لاختك ينمحن اليوم. الحاق قاري يا اخو المنيوكة. يابا مايك وهذا المايك صقار خواتيمكم يا اخوات القحبة، كبيركم الكبير حلب الشابع، هذا المايك وقابلكم هذا المايك. قائد عزرائيل قائد المنصة 963. تعال لك اخو المنيوكة اللي مسمي بروح اختك خلونا بقصبي. تعال لك اخو المنيوكة لشخل لك على شوادين خواتكم اللي نيك بنات اختكم يا اخوات المنيوكة. تعال لك اخو المنيوكة صلك سنارين عم بتحاول ترد لقير الدسات وما كان بيك عزم وزود. بعد نهارين حتى طلع صوت اختك ما، وانا عرفان شلون ارجع اخفي لك اياه. تعال استلم من خيال جوز اختك اللي بده ينيك اختك يفجر لك اخ كسة تفجير يا اخو المنيوكة. استلم من راس ايري وصوتك ما ارجع اسمعه. ولك عير بكس اختك بير عمك الفرعون، ولك عير بكس اختك اخلينيك بنص القلمون، لك عير بكس اختك اخليها صوتها ولا بسلفي زونا، عير بكس اختك اموتها حتى على زبي من هون، ولك لا ادفع بكس اختك حتى زب عمك ابو المختار، لنيك كس اختك وانا كل شمالي محتار، ولك لا ادفع بكس اختك حتى النار، ولك لنيك كس امك حتى بير عمك الدكتور، ولك لنيك كس امك وانا نيك انيك دكتور، ولك لنيك كس اختك هي اسمها بتول، لنيك كس اختك مكس الحول، لك انا السجار اللي دافع لكس اختك الجدار، ولك انا يلي نايك كس اختك ليل مع نهار، انا اللي فاتح بكس اختك حتى الانهار. ايوه العباس دافع بكس اختك حتى موسى الكباس، لك اصعد لك اخو تنيج اصعد، ولك انا دافع بكس اختك عير عمك ابو جعفر، لك لخليته تمشي على راس زبعير وتتمختر، ولك انا دافع بكس اختك حتى الستافة، ولك انا نايج اختك واطرافها، ولك انا نايج اختك حتى خلافها، ولك ابن الطزبية، ولك خلود ابن الطزبية تعال لعند راس ايري، انت عاجي كتير ممحون، اختك بتبرك على ايري وبتعصر الليمونة، ولك اختك مشتهية عن نيكة الحلبي وعم بتقول بس بدي من الله واحد حلبي يطلع ينيكني، لك وانا زبي مل من كسة لاختك، انت كل نهارين ثلاثة بتطلع بالدس مرة واحدة ياخو المنيوكة، ولك عليك كسر الدسات ربك ما بيردونا، ولك تعال خليني اكمل دساتي على كسة لاختك، وخلي اختك تناديني انت قائد عزرائيل نكت ربى لربي، وتقول قائد عزرائيل شخ على بنات ادلب ادلبية ادلبية ولسه ما عم يشبع. سبحان الله انا كل خصومي اخوات شرموطة ادالبي، كل خصومي اخوات شرموطة ادالبي، وان كان اختك اخو منيوكي مش مشتهي على راسه لزبي، انا ما بقول لا، ما بقول لا للعجية الادلبية بالدنيك محافظات ادلب محافظة محافظة، ولك وعلى شرف بنات ادلبة، ولك لنيك اختك وانا كلش عم بدس، ولك لنيك اختك حتى بقيرة للبس، ولك لنيك اختك على النفاضة، ولك لنيك اختك هي محفاضة، لك لنيك اختك واحفادها، لك لنيك اختك اللي بتشبه مايا فؤادة، ولك لنيك اختك وحط على كسها لزقة الجرح، ولك لنيك اختك وحط بطنجرة الملح. انت بتعرف ليش بدي احط لك كس اختك بطنجرة الملح ولا لا؟ انا بقول لك يا اخو المنيوك، انا بقول لك لك اختك لانه كسها ما بيبرد غير بدها يغلي غلي على كسها. لك اختك اذا كسها ما غلى غلي ما بترتاح المنيوكة. لك كل ادلبية عاهرة شرموطة سبحان الله بتحب تاكله ليل مع نهار وما بتقول لا. ولك بتحب زباب الحلبية، بتحبون كثير يا اخوات المنيوكة. ولك لنيك اختك بنص ساحة العنصرية، ولك لنيك اختك وادفع بكسها وانا اصير ملك القضية، ولك لنيك اختك وبكيها. ولك تعولك اخو المنيوكي، حبيت اقلك شغلة قبل ما اروح، شكلك لسه اختك لسه بده كثير حتى يطرى. خد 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 على شرف كسل اختك يلي مليان قرف.